السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليلى عبد اللطيف تذكر بالأسماء هروب 4 رؤساء عرب، وبدأت بهذا الرئيس مع توقعات بداية عام 2026. أهلا ومرحبا بكم من جديد. في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة. حيث توقعت ليلى عبد اللطيف في بداية توقعاتها أن الشعب بالرأي سيتفاجأ العالم العربي في المرحلة المقبلة بعملية هروب مفاجئة وصادمة لعدد من رؤساء الدول العربية بطريقة سرية وبشكل غير متوقع على الإطلاق. قالت ليلى عبد اللطيف بأن هذا الحدث سيكون كالصاعقة، سيتحول إلى قضية رأي عام عالمية. قالت ليلى عبد اللطيف: أرى فوضى وشغب وغضب شعبي عارم سوف يجتاح الشوارع والميادين في أكثر من دولة عربية، والناس تهتف وتطالب جيوشها بالتحرك الفوري والقبض على هؤلاء الرؤساء الفارين وتقديمهم إلى المحاكمة الدولية، وذلك بتهم الفساد. وقالت ليلى عبد اللطيف أيضا أنها تناشد الشعب، يناشد الجيش بالقبض على هؤلاء الرؤساء، وذلك بسبب أيضا إدارة الحكم. وسيشهد الإعلام انفجارا في التغطيات المباشرة، حيث تشتعل مواقع التواصل الاجتماعي بصور ومقاطع مصورة من داخل القصور والمطارات، حيث تبدأ رحلة الهروب الكبير. قالت ليلى عبد اللطيف: لا أستبعد أن تكون البداية من إحدى دول شمال أفريقيا، حيث سيغادر رئيس البلاد على متن طائرة خاصة في منتصف الليل وسط التضارب في الأخبار حول وجهته، لتتحول العاصمة في اليوم التالي إلى كتلة من الغضب الشعبي والفوضى العارمة. أما الرئيس الثاني فتراه ليلى عبد اللطيف في منطقة الشرق الأوسط، سوف يتعرض لضغوط سياسية وشعبية هائلة بعد انشقاق مفاجئ داخل دائرته المقربة. وأضافت ليلى عبد اللطيف بأن العالم سوف يسمع خبر اختفائه في ليلة واحدة، وبعد ساعات سيكتشف للجميع أنه عبر الحدود بطريقة سرية متجها نحو دولة أجنبية طلبا للحماية السياسية. لكن المفاجأة الأكبر ستكون مع الرئيس الثالث، حيث قالت ليلى عبد اللطيف: أراه من إحدى دول الخليج العربي، وأرى أن استقالته أو مغادرته ستكون تحت غطاء المرض أو الراحة الصحية، ولكن الحقيقة ستظهر لاحقا، وسيكتشف شعبه أن القرار جاء نتيجة صراعات داخلية وخلافات حادة داخل القصر نفسه. سوف يحدث انقسام كبير في صفوف الشعب بين مؤيد ومعارض. سوف تشهد البلاد مرحلة انتقالية جديدة ومليئة بالغموض. أما الرئيس الرابع، قالت ليلى عبد اللطيف، سيكون في منطقة المشرق العربي، وتؤكد أن هذا الزعيم سيجد نفسه أمام عزلة تامة بعد تخلي بعض الحلفاء عنه وانهيار مفاجئ في التحالفات الدولية التي كانت تدعمه لسنوات. تقول ليلى عبد اللطيف: القرار كان صعبا، لكنني أرى مشهد مغادرته المفاجئة لبلاده في ساعات الصباح الأولى متجها نحو دولة قريبة كانت تعتبر خصما له في السابق. ترى ليلى عبد اللطيف أن هذه الأحداث حدثت ستكون بداية فصل جديد في التاريخ السياسي العربي. فمرحلة ما بعد هذا الهروب الكبير لن تشبه ما قبلها، والعالم العربي سوف يشهد تغييرات كبرى على مستوى الأنظمة والتحالفات. ومن ضمن أبرز ما توقعته ليلى عبد اللطيف للمرحلة المقبلة، قالت: سيحدث خسائر مادية فادحة تطال عدد كبير من الأشخاص الذين يشتغلون أو يتاجرون في العملات الرقمية، حيث قالت هذه الخسائر سوف تؤدي إلى حدوث أكثر من عمليات انتحار لبعض هؤلاء الأشخاص الذين ستكون خسائرهم كارثية وفادحة. وقالت بأنه أمر آت لا محالة، وخاصة ما بين بداية 26 ونهايتها. ومن ضمن أبرز ما توقعته ليلى عبد اللطيف، تقول بأن شبكة الإنترنت خلال المرحلة المقبلة سوف تتسبب في انقطاع عن عدد من الدول في العالم، وذلك بسبب أحداث عسكرية مفاجئة ومؤسفة. تقول إن بعض هذه الدول ستكون معزولة عن العالم في المرحلة المقبلة. ومن ضمن ما تنبأت وتوقعت به ليلى عبد اللطيف للمرحلة المقبلة بأن فرنسا وإيطاليا وبريطانيا وبلجيكا ستكون تلك الدول من بين البلدان المستهدفة
من قبل بعض الجماعات، وشعار وعلم تلك الجماعات سيرفع في فرنسا وبريطانيا. تقول إن الحسم العسكري عنوان المرحلة المقبلة في العراق، وقوات أمريكية من جديد في العراق والموصل ستكون محط الأنظار. ومن توقعات ليلى عبد اللطيف قالت: ستشهد بعض المناطق في لبنان مثل بيروت أيضا وتوتر كبير من جراء حدث ما سيحدث الآت لا محالة. ستتم معه حشود كبيرة في الشوارع تستنكر الحدث وتكون في حالة غضب واستنفار. كما توقعت أيضا ليلى عبد اللطيف في توقعاتها بأن جهاز الدفاع المدني سيعود أيضا محط أنظار وحديث الناس خلال الفترة القادمة وفي عدة مناطق لبنانية من جراء حدث بارز جدا ومؤسف. ترى ليلى عبد اللطيف بوادر حرب إقليمية تلوح في الأفق، وحادث إقليمي قد يشغل المنطقة، وحرب مقبلة واسعة وأطرافها من الكبار، فيها تركيا وسوريا والعراق وإسرائيل وإيران والسودان وأفغانستان والصومال والهند. قالت ليلى عبد اللطيف: ستصحو أحد الدول العربية بالفترة المقبلة على خبر قاسم وفاجعة كبيرة تهز الدول العربية، والإعلام تتسبب في بلبلة وضجة كبيرة من وراء حدث خطير قد يطال اسم أحد الحكام العرب ووفاته بطريقة غامضة، وهو شخصية بارزة جدا ومعروفة في الدول الخليجية، وذلك اسم المملكة العربية السعودية مع اسم تولي ولي العهد السعودي. قالت عنه ليلى عبد اللطيف بأننا سوف نسمعهم كثيرا ويتكرران خلال الفترة المقبلة على الوسائل الإعلامية اللبنانية، يكون بشكل لافت وكبير، وذلك بسبب حدث مهم وإيجابي يصب في مصلحة لبنان. أيضا قالت ليلى عبد اللطيف: مما سيجعل لبنان تشعر بنوع جديد من الانفراج والارتياح، ويردد كلمات الشكر لكل الجهود التي يقوم بها ولي العهد السعودي محمد بن سلمان لإخراج لبنان من الأزمات الحالية والصعبة اقتصاديا وسياسيا وعسكريا. توقعت أن قطر ستلعب خلال السنوات المقبلة أكبر الأدوار السياسية والاقتصادية في المنطقة العربية، خصوصا في سوريا ولبنان وليبيا. أكبر المفاجآت السياسية في لبنان استقالة التيار الوطني الحر من المجلس النيابي. تقول ليلى عبد اللطيف: سنشهد على الحدود اشتباكات كبيرة وعنيفة سنسمع من خلالها قرارات عسكرية خطيرة تثير القلق والبلبلة في دول أفريقية من جراء الحرب السودانية الأثيوبية القادمة التي ستبدأ باشتباكات على الحدود وستنتهي للأسف بسقوط آلاف الضحايا. أما في الداخل السوداني تتوقع ليلى عبد اللطيف أن سيكون هناك توصل لاتفاق دولي ينهي حكم العسكر ويأتي حكم مدني من جديد. ليلى عبد اللطيف أيضا من ضمن توقعاتها قالت: سنرى عيادات ومراكز تجميل تغلق بالشمع الأحمر بسبب الشهادات أو الرخص المزورة، وبسبب بعض الأخطاء الكثيرة والمؤذية التي ستؤدي إلى عدة أمراض خطيرة جراء العلاجات الحقن الخاطئة خصوصا. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.